السلام عليكم البنات. اليوم جيتكم فيديو جديد باش تشوفوا طريقة صحية لتجميد اللحوم. مرحبا بكم وقعدوا معايا جوسكا لا فان. هنا عندنا سنيوات صغار يجوا. انا بالنسبه لي هادو شريتهم صحيين، مكتوبه فيهم صحيين، استادير صالحين لتخزين المأكولات، استادير الماتيير ما تضرش بالصحه تاع الانسان. وهنا عندنا دي ساك كونجيلاسيون اوسي مكتوب فيهم دائما باللي مش مضرين للصحه. سي دي ساك سبيسيال يجوا لتجميد اللحم، وتجي فيهم لا فيرميتور كيما راكم تشوفوا. باش نبلع لي ساك جايين ملاح وبراتيك. باغ هنا راني نحليتهم، ندخل اللحم فيهم ولا الخضر، ندي الكميه اللي نبغيها ونعاود نبلعهم يقعدوا في عزله على الهواء وما يخسرش. وهنا عندنا هادو لي ستيكرز اللي نكتب فيهم مدة الحفظ والمدة تاع البداية تاع الحفظ والنهاية تاع الحفظ. كيما راكم تشوفوا يتلصقوا نلصقهم في لي باركيت. تكتبي فوقهم المدة وتكتبي فيهم النوع اللحم. هنايا عندي دي غون. ابخي هنايا تقدري تغسلي يديك بيان ولا تعملي لي غون. انا سا ديبون دي فوا الا بغيت ندير باغ انا الدجاج نستعملو بلي غون ولا الحوت تاني، بصح اللحم لا نخدمو بيديا. دونك سا ديبون دي غون ليكم الاختيار. كيما راكم تشوفوا هادو هما السنيوات اللي شريتهم، وزعت فيهم اللحم كل واحد على حسب الكميه. نتوما باغ نتوما اسره تتكون من 3 افراد ولا من فردين فقط. كما راكم تشوفوا هنايا قسمت اللحم دي بار اللي نسحقهم انا في وجبه كامله. باغ هنا عندي اللحم باش ندير الكسكس ولا الطعام. المركز هذه لا بار تكفيني بور اون جورني. باغ هنايا عندي كما راكم هنايا تشوفوا الشاورما. بالنسبه للحم الاحمر، اللحم البقري ولا اللحم الخروف، التجميد تاعو يكون من شهرين 3 شهور في الكونجيلاتور، نجمو نستحفظوا به. يكون تجميد عادي، تقسمي لي بار اللي تسحقيهم كما راكم تشوفوا هنايا. باغ انا درت دي بولات. واتونسيون لي في الكفته ما يليقش تبليها قبل ما تكونجليها. كي تخرجيها من الكونجيلاتور وتبليها كيما تبغي. هنا باغ نستعمل هذا الغلاف البلاستيكي، نغلف بيه غلاف شفاف كيما راكم تشوفوا هنايا. يمنع الهواء باش يدخل في لاباركيت، يمنع الهواء ويخلي يحافظ على اللحم كيما يكون كيما شريناه. لا بغيتي ما تديلكش البلاصه بزاف تقدري تزيدي طبقه تانية، تزيدي فوقو كوش وحده تاع بلاستيك وتزيدي الطبقه الثانيه تاع اللحم. هكا ما يديلكش بلاصه بزاف في الكونجيلاتور تاعك. اما بالنسبه لا فيوند هاشي ولا الكفته كيما نقولوا لها حنايا، دو بريفيرونس ما تكونجليهاش. اللحم المرحي ما يتكونجليش نورمالمون، بصح انا هذه الكميه اللي كنت تشوفوا فيها نستعملها ولا كونجليتيه نستعملها في 3 ايام المتتاليه. استاذ لا كونجليتيه استعملي دو بريفيرونس في لا سيمين، ما يلاقش يقعد دي موا ولا دي سيمين في الكونجيلاتور، باسكو الكفته غير صحيه كي تقعد هكا تكون مطحونه. وبيغ اللي راكي باغيه قسمي اللحم طرف طرف ودسيهم في الكونجيلاتور. الوقت اللي تسحقي جبدي هادوك الطرف وطحنيه في الدار. لا عندك الآلة اللي تطحن اللحم دو بريفيرونس. سورتو بالنسبه للكفته نحرصوا على ما نزيدوش ما نتبلوهاش على افونس، تاع ما نزيدوش القزبر، المعدنوس، البصله، دو بريفيرونس حتى نخرجوها من المجمد ونزيدو هادو المقادير. السنيوات تاوعك اللي شريتيهم من المارشي وكان موديل عادي تقدري تغلفيهم بالبلاستيك باش تيفيتي باش ما يكونش اختلاط ما بين البلاستيك واللحم تاعك. لي ستيكرز اللي نستعملهم باغ هنا راني كتبت اللحم المفروم دوائر، نقلع ستيكرز تلصق هي ونحطها في لي باكيت وهكا باش في الكونجيلاتور تسهل عليا العمليه. نشوفهم من الفوق باش تبان لي شاني باغي ندي. باغ غدوه بغيت نطيب الدجاج هاني مكتوبه من الفوق ومكتوبه لا دات. نكتب دي دات جينيرالمون، لي دات نكتب البدايه والنهايه، ستادير وين تشريتو وين تاريخ الانتهاء الصلاحيه. باغ الدجاج عندنا من 3 4 شهور، من 3 شهور 4. نفس كذلك نفس الشيء بالنسبه للحم الأحمر.
نهضروا على ديكونجيلاسيون. كي نقلعوه من الكونجيلاتور بيان سور نحطوه في الفريجيدير ديريكتومون ويديكونجلا في غردو في يدي نهار كامل هو يديكونجلا، ومن بعد نديروه تحت المكان تحت في الفريجيدير هو اللي بارد بزاف، ونخلوه ونحد نساوش نحطوه في كسكاس باش يتصفى الماء من تحت ونحطو تحتو طبسي. انا جينيرالمون نخرجو في الليل لافاي في الليل والغدوه الصباح نطيب به. ابخي هي دو بريفيرونس الواحد اللحم يديرو ديريكت يطبخ به ديريكت في الساعه هذيك، باسكو هذاك الماء اللي يهود من تحت الاحمر هذاك ويفقد معاه بزاف لي فيتامين ويفقد معاه كاع العناصر المليحه لينا بالنسبه للجسم والبروتينات. دونك دو بريفيرونس طيبي باللحم ديريكت كي تخرجيه من الكونجيلاتور. مي ابخي دي فوا تا با لو شوا باش دي فوا كي باغي ديري باغ اكزومبل مشوي ولا باغي ديري دي بروشيت ولا باغي ديري ستيك ولا هادو ما تقدريش طيبيه ديريكتومون. دونك لو مخير كاع كي تبغي باغ اكزومبل ديري الحريره تخرجيه وتقليه بالبصله وتخليه في نار هاديه، سورتو نار هاديه باش ما يصراش لو شوك للحم باغ اكزومبل يكون في الفريجيدار وعاود ديريكت يروح الحراره عاليه. هذه من الاسباب اللي يجي اللحم يابس في الطياب كي نبغوا ناكلوه ولا يجي المذاق تاعو متبدل. والطريقة الثانية اللي نقدروا نجمدوا بها اللحم هي نحطوه في دي ساك كونجيلاسيون بعد ما نوتيو لا دات اللي بدينا بها تاريخ الاستهلاك وتاريخ نهاية الصلاحية، ونوتيو نوع اللحم اللي محتاجينه. ابخي كاين اللحم من نوع اخر هو الكاشير ولا شالكوتري. لا شالكوتري ما تدخلش في المجمد باسكو فيها مواد حافظه فيها ملونات فيها. دونك الكاشير ايفيتي الكاشير تكونسوميه كي تشريه تحطيه في الفريجيدير اون فوا يكمل دونك ما تبقاوش تكونجليوه باسكو غير صحي ويدير بزاف لي ميكروبات وتكاثروا فيه البكتيريا. بالنسبه للعاملات اللي يبغوا يكونجلو لا بيتزا اللي كانت بالدجاج ولا باللحم عادي باغ اكزومبل بالكباب نورمال تنجمي تكونجليها بالشي اللي فيها من الفوق. بصح لا بغيتي ديري فيها تزيدي فيها باغ اكزومبل لا بغيتي تزيدي فيها الكفته ولا تزيدي فيها لا شاكوتري سي با لا بين تزيديها مع التالي. هذه هي طريقتي اللي ننظم فيها في لي تيغوار اللحم يكون مستفين على حساب الموديل تاع اللحم وعلى حساب النوع. تاني باغ اكزومبل ندير القدام اللي يكونوا العدد تاعهم بعيده ومن اللور ندير العدد اللي قريبه. وهنا نحرصوا على نقلعوا كاع الهواء اللي يكون داخل في الكيس. نهضر لكم هنا ما عنديش الحوت باش نوري لكم لي زيماج بصح نحكي لكم على الحوت ماشي كيما اللحم. الحوت يقعد 4 ايام باش يوصلنا من الميناء للدار، دونك راه يقعد مده وسورتو في الناس اللي ماشي ساكنين حدا البحر ولا يكون عند البور بعيد عليهم دونك يقعد واحد 2 يومين ولا 3 ايام باش يلحق لينا. دونك الواحد لو ميو ما يجمدوش ياكلوا فري. الحوت يختلف على اللحم. الحوت ما يلاقش نخرجوه لافي ما يلاقش نخرجوه ساعات باش يتجمد في الثلاجه، لا نخرجوه من الكونجيلاتور يطيب ديريكت. وكي يطيب ديريكت يطيب بحراره منخفضه تاني باش يديكونجلا في المقله ولا في الكوكوت اللي كنتي ولا طاجين اللي كنتي طيبي به هكا باش نيفيتو الميكروبات والبكتيريا اللي تتكاثر وتقدر تسبب لنا في التسمم. هادو لي ستيك برجر اللي نخدم بهم لي همبرجر يجوا هكا ندورهم دوائر على شكل دوائر تاني نزيد لهم الغطاء البلاستيكي ويدخلوا للكونجيلاتور بيان سور يكونوا ناتوريل وما زدت لهم حتى حاجه ني حقاقر ني خضروات. وصلنا الدجاج تاني نفس الشيء بالنسبه للحم يقعد 4 اشهر في الكونجيلاتور وتاني نفس الطريقه اللي نديرو بها اللحم. هنا باغ اكزومبل انا شريت دي ستيك صدر الدجاج. الدجاج نغسلوه الى بالعكس على اللحم ما يتغسلش كي نبغوا نكونجلوه بصح الدجاج الى تغسليه مليح تصفيه باسكو يكونوا فيه مواد حافظه. دونك انا نقيه نصفيه بالماء برك ونخليه ينشف وهكا نستحفظ به. هنا بالنسبه للدجاج باغ اكزومبل هادو غادي تستعملهم في الايام المواليه. هنا الدجاج تاعنا كيفاش نقيه نقلع له كاع الزوائد هذوك اللي يكونوا في الكرش تاعو
ومن بعد نصفيه، ومن بعد نكونجليه بيان سور بلا ما نزيدلو لا خل لا ملح لا قارص، باسكو هذاك الملح والقارص غادي يطيب، ان القارص والخل يطيبوا الدجاج ويخسروه ما يكونش كيما كان في الاول. هذه في حالة بغيتي تكونجليه. سينون لا ما بغيتيش تكونجليه ولا بغيتي تخدمي فيه بالايامات المواليه، تنجمي ديري له القارص، تنجمي ديري له الخل، تنجمي ديري له ميم مغروف بيكربونات. وسينو لا كنتي كونجليتيه غسليه غير بالماء، ومن بعد نهار اللي تخرجيه من الكونجيلاتور غسليه بالقارص بالبيكربونات ولا بالملح. الملح تاني مليح يقلع كاع لي ميكروب. النوع البلاستيكي اللي تقطع اللحم نفضل هذا النوع، وعندي هذا النوع تاع لو بوا مش بريفير هذا، باسكو هذا ندخلو في لا ماشين ويتعقم على 90 درجه. لو بوا تاني يدخل للماشينه، بصح المشكل تاعو سي كو الحطب تاعو يخسر من الماشينه، دونك جو بريفير هذا باش نقطع به اللحم. وتقدري تعقميه بلا جافيل ولا باي حاجه ماشي كيما الخشب نخليه لتقطيع الخضار فقط. ونحتاجو تاني هكا تكون عندك باسينه واسعه باش تدخلي فيها زوج باش نعقمو فيها الدجاج تاعنا.